اقول اخذ رخصه من اخيه ونزل للميدان، وصوت من المخيم يا قمر عدنان، على بالحسين المو بقد حسين. صوت من المخيم يا قمر عدنان، على بالحسين المو بقد حسين. وين اللي محرم تمام طلع لسان، وشايل رايته ومدخن العباس عركة وشبل حدر سرفن الهردان. قال اليوم احط نيشان مو بالجيش، وبوجه ما يريد اليوم احط نيشان. قال اليوم احط نيشان مو بالجيش، وبوجه ما يريد اليوم احط نيشان. الشط من شاف الكافل ضم شوف رجال، شط من شاف الكافل، شوف رجال، شط من شاف الكافل. وانا خادم.